هاي اليوم الكي سجل system voltage. انا مر علي هاي الحالة هواية، system voltage ونبدل gear وصار عنده الحالة. جينا نطبينا على ال live data، شوف الفولتية، battery positive voltage قاعد 17، هي سيارة طايحة. وهذا اللي يجي الفيوز اللي هو فيوز طاق، ادري بي، بس هو دا اشوفكم شنو الفولتية هاي 17. وهذا sensor 1، اللي هو هذا sensor 1. ما ادري، هاي 17 بس ما واضح التصوير. كل شغل الإضاءة 17، 15، هنا ايش قد؟ سوى 13، 14، 15، 19، 20، هنا ايش قد؟ 12. هذا يرجع من الحساسات، فالفولتية تصير عالية. بس اشلح هذا الفيوز اللي هو sensor 1، شوفوا طاق ايش قد، شوفوا فيوز رادنا. خل اشلح فيوز من اي مكان. هذا spare ماكو. خل اشحن فيوز مال light مال horn حتى بس لما نبدله. دا اشوفكم هذا تبع الفولتية بس صارت الفولتية 12. شوفوا طلعت الفولتية 12. اشلح هذا شوف صارت 17. انجح هذا 12. هي دائما هذا يصير شورت حساس صالنصة. خلينا نشوفه، خلينا فاتحينه فراته طاخه شي هسه شي دخن على درام شب دائما. خلينا نشوف والله هنا نازلات، خلينا نشوفها. ما ادري بعد طاخات شي. دائما يتخن الوايرات يطقن والحساس صالنصة. شوف.